تصدق إن عام 1916 تم القبض على إبراهيم الغربي، أكبر قواد في تاريخ مصر، اللي كان بيمتلك وبيدير بيد من حديد حوالي 54 بيت للدعارة مليء بالفتيات، ويعد من أكثر الشخصيات المثيرة للجدل عبر التاريخ، خاصة إنه كان بيرتدي ملابس النساء ويتحدث بصوت صعب جدا اللي يسمعه يحدد إن كان راجل أو ست. بدأت قصة إبراهيم الغربي عام 1890 ابن محافظة أسوان، اللي كان والده تاجر غني جدا بيشتغل في تجارة الرقيق أو العبيد قبل تجريمها في مصر. لما جه القاهرة وتحديدا في بولاق الدكرور وفتح أول بيت للدعارة خاص بيه، وكان بيشغل الفتيات المصريات الفقيرات والأجانب وبيعاملهم معاملة سيئة جدا. وبعد وفاة والده ورث منه ثروة كبيرة جدا، بدأ يتوسع في تجارة البغاء، وعام 1912 بقى عنده 12 بيت للدعارة على مستوى القاهرة. وبيقول توماس راسل حاكم دار القاهرة في مذكراته اللي تحدث فيها عن إبراهيم الغربي إن منطقة الواسعة بحي الأزبكية عام 1916 كان ليها ملك خاص بها يدعى إبراهيم الغربي، ووصفه بأنه كان رجل نوبي سمين يجلس على دكة أحد المنازل التي يمتلكها بشارع عبد الخالق، وكان بيرتدي ملابس نسائية وغطاء رأس، وكان ذراعيه مليانة بالمجوهرات اللي لابسها زي السيدات. وأشار توماس راسل إن إبراهيم الغربي كان ليه قوة ونفوذ غريب جدا، مش بس في عالم البغاء لكن كمان في عالم السياسة ومجتمع الصفوة، وكان الوحيد المسؤول عن شراء وبيع النساء كالسلع في القاهرة. وعام 1916 أمر هارفي باشا مدير شرطة القاهرة باتخاذ إجراءات حاسمة لتنظيف المناطق المليئة بالعاهرات واللي بيشتغلوا في الدعارة دون ترخيص، خاصة إن المهنة دي كان زمان ليها ترخيص. وأقام هارفي باشا معسكر إيواء كبير في منطقة الحلمية لاحتجاز كل الفتيات المنحلات. ولما سمع هارفي باشا عن إبراهيم الغربي وكم بيوت الدعارة اللي بيديرها، أمر بالقبض عليه ووضعه في معسكر الحلمية مع الفتيات. ووصفه توماس راسل في مذكراته بأن لما تم القبض عليه كان شخص مخنث وبيرتدي ملابس بيضاء ويضع في قدميه أساور ذهبية أو خلخال بيعمل صوت واضح جدا وهو ماشي. وقضى إبراهيم الغربي سنة في معسكر الحلمية، وخرج منه وعاد لممارسة نشاطه بشكل أوسع وأكبر وأكثر فجورا، وكان بيوزع رشاوي كبيرة جدا على كل طوائف المجتمع المهمة عشان ما يتمش محاسبته أبدا. لكن عام 1922 ذهبت فتاة قاصر عمرها 14 سنة لمستشفى الحوض المرصود بعد إصابتها بمرض جنسي نتيجة خطفها وإجبارها على ممارسة الدعارة. وبدأت الشرطة تبحث في الأمر ولقت إن في 400 قاصر بيتم تشغيلهم بالإكراه في البيوت دي، اللي رغم إنها كان مسموح بها وفقا للقوانين وقتها، لكن عمل القاصرات فيها كان مجرم. وبسبب البنت دي وقع إبراهيم الغربي وقدم للمحاكمة عام 1923، واتحكم عليه عام 1924 بالسجن لمدة 5 سنوات، لكنه مات بعد عامين فقط من تواجده بالسجن عام 1926. ويقال انه لم يتحمل مشقة السجن وتعرضه لمضايقات شديدة من السجناء، خاصة انه كان فتى مدلل شديد المياعة يرتدي افخم مجوهرات وملابس النساء، بل وكان بيخرج كمان بالملاية اللف الحرير، بالإضافة إلى أنهم أجبروه مع دخوله للسجن على ارتداء زي الرجال والجلوس معهم في نفس الزنزانة. ويقال أن جنازته ممشيش بيها حد إلا عدد قليل من أتباعه المخلصين، وأن عدد من الناس قذفوا نعشه بالبيض والطماطم، وأن مشايخ الحسين رفضوا الصلاة عليه. وترك إبراهيم الغربي ميراث كبير جدا مكون من منازل وأساس فاخر ومجوهرات لا حصر لها وملابس فاخرة من الحرير. وفضل الميراث ده محل نزاع بين شقيقه وشقيقته وكمان نجليه بالتبني محمد واسماعيل لحد 1950 لما حكمت المحكمة بكل الورث لأخوه الشقيق. تصدق دي؟